اليوم جبتكم واحد الفيديو جديد ان شاء الله، جبتكم وصفه جديدة ان شاء الله بغيت نشاركها معكم. عندي هنايا البطاطا، ها البطاطا هذه الرقيقة، هذه البطاطا ديال البلاد، هذه البلدية، هذه دغيا كطيب. هانتوما كتشوفوا انا غنغسلها مزيان، نغسلها ونغسلها ونعاودها ونديرها بدا تسلق، ومن بعد ملي نديرها تسلق غنشارك معكم كلشي، نديرها الشرمول ان شاء الله. يا خليكم معايا تبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر ان شاء الله، وما تنساونيش اللي ما دخلش القناة يدخل وبارك على الجرس باش كل يوم يطلع له جديد ان شاء الله. هذه ترى هنايا لاصقه نحيدو بالموس. الطريقة هذه كلشي كيعرف يديرها، غير اللي درتو كنشاركو معاكم. هذه كتجي مشرمله، كتجي زوينة، بالخصوص هذه الرقيقة هذه مزيان. غنديرها تسلق، ندير فيها مليحة، ندير ورق سيدنا موسى. ورق سيدنا موسى كتلقاو واحد المذاق لذيذ، كيجي زوين بزاف. غنشكايتها بالموس باش تدخل فيها الملحة وتدخل الطياب دغيا فيها. هي المهم ديال دغيا كطيب. وخليكم معايا تبعوا الطريقة. هناك هذه كتسلق البطاطا، كتسلقها بقشوره. ملي كتنسلق كنقشرها غير شوية، كتزوق قشرها غير رقيقه ما كتضيعش. هذه الورقة هي سيدنا موسى. انا غنغسلها وغنديرها ونديرها مليحة، ايوا نشعل عليها دغيا طيب. انا نديرها على البوطه غنحط فيها، ايوا نخليها حتى تسلق مزيان. خليكم معايا. البطاطا ديالها هي طابت، هانتوما كتشكيت فيها الموس. ايوا نطفي عليها ونخليها حتى تبرد، نرجع معاكم. ملي كنقشر دابا البطاطا، دابا هانتي كتشوف دغيا كتقشر، دغيا طابت تبارك الله. من بعد ما قشرت البطاطا انا درت فيها شوية د الملحة باش تدخل فيها الملحة. عندي شوية ديال الكمون، غير شوية غير باش كيعطيها واحد البنه. عندي الابزار، شوية ديال الابزار، راس معلقه ديال الابزار. واحد الرشيشه ديال القزبر كابس، واحد الرشيشه ديال الازير، الازير كيجي فيها بنين. البطاطا المشرمله كتجي بحال اللي مشرمله مزيانه. هانتوما كتشوفوا شوية ديال الثومه بودره، وغندير شوية ديال الحار، ندير واحد شوية ديال الزيت البلدية الخويطه. ايوا نبقي هاد الشحر معنا. الراس معلقه ديال السودانية، غادي حره بزاف ما نقدرش منها. ودابا انا غنديرها تشحر مزيان. واحد شوية ديال الزعتر، هانتوما كتشوفوا عندي هنا منقي مصغر، غنحكو عليها. انا غنطفي عليها البطاطا ديالها تحمرات مزيان. هانتوما كتشوفوها تحمر دابا مزيان، غنطفي عليها خليها تبرد. انا غندير حشريضه ديال الخيار والخس والمطيشه. السلام عليكم المتتبعين ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيا، نتمنى من الله تكونوا على خير وبخير وتكونوا صحة جيدة ان شاء الله. هانتوما شوفوا الشكل النهائي اللي صورت معكم ديال البطاطا ان شاء الله. هانتوما كتشوفوا جات لذيذة، جات لذيذة بزاف وتشوى منها ما تشبعش منها. هانتوما كتشوفوا جات طيبة تبارك الله. هانتوما ولا عجبكم الفيديو ما تنساوش بارطاجيوه مع العائلة والاصدقاء ديالكم، وديروا لنا بصيمة اللي ما دخلش القناة يدخل وديروا لنا بصيمة معاه وكتب لنا التعاليق. الله يسهل علينا وعليكم وعلى جميع المسلمين يا ربي. والسلام عليكم ورحمة الله. الفيديو القادم ان شاء الله يلا ندوزو للمقادير وطريقه التحضير ان شاء الله يا ربي. يلا ما تنساونيش ال j'aime ديالكم والتعاليق زوينة. الله يسهل علينا وعليكم وعلى جميع المسلمين يا ربي.